السلام عليكم، السلام عليكم. Voilà، جيت نحكي في ال sujet اللي صاري البارح عليه بالبالة والهضره الزايدة والناقصه. واش راح نهضر؟ راني لا مع شيرين لا مع فاطمه، في زوج انا pour moi يعزوا عليا، ماني لا مع هذيك مع هذيك. راح نقول كلمة حق point à la ligne. اولتها فاطمة ما باتتش عندي، واني دوك نجبد لكم les preuves انه جات قبل ما تجي شيرين بواحد 5 minutes. فهمتوا؟ La preuve كنت نهضر معاها وعطيتها l'adresse في الطريق. اهو راه le 12 janvier، le 12 janvier. دوك تشوفوا انه le 12 جونفي قالت لي راني في الطريق وراكم le 12 janvier. Voilà، لهنا le 12 جونفي قالت لي اكرم راني في الطريق جاية مع اختي، وين راك اكرم؟ قلت لها انايا استنى استناو، voilà. راني في الدار في GPS ديري 61. Voilà، عطيتها l'adresse تاعي parce que ما تعرفش l'adresse تاعي. كون جات تعرف l'adresse تاعي كون راهي جات directement. هذه de un. De deux، الطفلة ما باتتش عندي وما كان تبداو الهضرة الزايدة والناقصه. Deuxième des choses، انا صوارد راحوا لي و découvrit بلي صوارد راحوا من ال portefeuille au moment كنت راح نمد لفاطمة باش تروح، parce que فاطمة الكارطه تاعها كانت خايبة راحت لها. OK، قلت انا ما تحيريش روحك، كانت رايحة l'hôtel، قلت ما تروحيش اختي l'hôtel، روحي تروحي لداركم لا يصرى ال politique. قلت لها انا نسلك لك ياسير وقلبي صواردي. قالت لي d'accord. جيت نجبد انايا 300 الف تاع ياسير، ما لقيتش الصوار، لقيت 100 الف. قداش كان في ال portefeuille ما على باليش، واحد يقول لك 1200، واحد 14، واحد 1500. انا في ذاك النهار الصباح انا ما خبيت صوارد في الدار، جبت 2 ملايين، 2 ملايين نحيت منهم، قضيت منهم، ما على باليش حاصل 300 ولا 400، مانيش شافي، مانيش قاعد نحسب. صافي بقات فايت المليون ولا مليون والله ما على باليش. لقيت ال billet تاع بو 100,000 راحوا. كي هدرت مع فاطمة قالت لي قداش؟ قلت لها ما على باليش، 800 ولا مليون والله ما على بالي. ومع شيرين c'est la même chose، قلت لها ما على باليش 800 ولا 1200 ولا، parce que انا ما على باليش. كي قعدت نطلع في الحساب نشوف واش شريت ما على باليش شحال قعد لي. هما داروا التاويل هذا. شيرين ما سرقتنيش، ما دخلت chambre تي، ما هزتش صوار، ما دخلت chambre تي طول. وفاطمة ما دخلتش chambre تي هزت صوار. اللي هز الصوارد اللي دخلوا chambre تي، العباد اللي دخلوا chambre تي. انا مانيش جاي نحكي شكون اللي دخل chambre تي شكون ما دخل chambre تي، parce que شي ما يهمكمش ثاني، فهمت؟ انا جيت نبرر العباد برك اللي قاعدين تهضروا فيها. OK، صافي. ومن حقي نهضر صواردي لانه هذو في داري وانا هضرت معاهم، ما جيتش هضرت معاكم لهنا وما جيتش درت live. انا رحت اليوم قلت لهم يا مخالقها واش كاين واش كاين واش كاين، باش اللي يسمع من اللي كانوا باللي تهزوا صوارد يحشم على اصله la prochaine fois، parce que هذه confiance. دوك انا دخلني لدارك، ان شاء الله حتى نهز لك 100,000، ان شاء الله حتى نهز لك 10,000، تسمى سرقه. OK، وانا ما هدرتش، هما اللي هضروا. و c'est vrai قلت لشيرين كي هدرت معاك قلت باقي لك ستر وراس بنتك ما تحكيش السوق هذا، خلينا من كويتي. قالت لي اه. هي خرجت هضرت. الاخرى فاطمة ثاني قلت خلينا من السوق هذا، هي خرجت هضرت. ما عندي سمانه نهضر معاهم، اخطيونا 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 في ال privé. يا خويا هما حابين يديروا ال buzz ولا حابين يهضروا ولا حابين يديروا ال politique ولا قاعدين يسمعوا تاع ال politique، هذا c'est pas mon problème. OK، صافي. قلت لكم affaire تاع المباته، قلت لكم affaire الصوارد كيفاش راحوا لي. Troisième des choses، وشنو الاخرى يا ربي؟ الحاجة الثالثه، le point الثالث، والله غنسيت même pas شنو ال point الثالث اللي قاعدين يهضروا عليه. الحاصل هذه هي، انا فاطمة ما سرقتنيش وشيرين ما سرقونيش، في زوج ما دخلوش chambre تي. الصوارد تهزوا من العباد اللي دخلوا chambre تي، اللي دخلوا chambre تي وما على بالهم براحهم شكون اللي دخلوا chambre تي بدون ذكر الاسماء، ومانيش حنجبد سوا. قالوا الطفلة ما جاتش بات عندي من قبل، الطفلة جات قبل شيرين من وقت 5 دقائق، دخلت لل chambre تاع بنتي، بدلت في chambre بنتي ماشي في chambre تي déjà. وكي جات شيرين قلت لها كي عدنا محضرين، كي حضرنا في الدروج، قلت لها فاطمة هي هنا. قالت لي شكون فاطمة؟ قلت لها فاطمة. Apparemment هي ما كانتش فاهمه. كي كنت نقول لها عندي invité وعندي ما على باليش est-ce que كانت فاهمه ولا مش فاهمه باللي جاية. قالت باللي ما كنتش على بالي، الله اعلم. انايا ممكن ما قلتلهاش، mais كي نسخايب روحي كي كنت نهضر في les réseaux نهضر كانت على بالها. ما علينا، حضروا normal بيناتهم الشيء هذاك اللي بقى، الباقي اللي صرا ما يهمنيش ثاني كامل de A à Z. وال troisième étape راني نسيتها، استغفر الله، لا اله الا محمد رسول الله. حاصل قلت لكم الطفلة ما جاتش بات عندي، الطفلة جات قبل شيرين ب5 دقائق وروحت بعد ما روحت شيرين. خير روحت معكم في ال live. صوارد c'est vrai راحوا لي، انا ما هدرتش، هما اللي خرجوا هضروا، هما اللي داروا السوق هذا. ما على باليش شكون اللي دار لي صوارد، ما كنتش نعس وما كنتش لاتي. واللي دار لي صواردي اللي دخلوا chambre تي، parce que porte-monnaie تاعي كان فوق ال cheminée في chambre تي. هذه de deux. Troisième des choses، والله ما على بالي. حاصل هذا هما les deux points هذا وين تفكرت. وتاع قصة اني انا عيطت لفاطمة وقلت لها عاوني شيرين، انا عيطت لفاطمة قلت لها، قلت شيرين قلت لها راح كنت نعيط لفاطمة تشوف ممكن تعرف يقلبوا ال compte، هما فين يروحوا لها les comptes. عيطت لفاطمة قالت لي فاطمة ما نعرفش. عيطت شيرين، قلت لها، قالت لك ما نعرفش. حبست لها، ما قالت لي شيرين لا لا ماشي لا لا شكون لا ماشي شكون لا، ما حبتش واسمو. من بعد ولاو قالوا باللي انا قلت. حاصل، مهم روحوا دوكا ديروا ال record وديروا ال politique تاعكم وديروا التاويلات، واللي العباد لما يطلعوا في ال live ويقولوا باللي رانا هدرت معاهم وقلت لهم وصرالي وطرالي. انا ما هدرت مع حتى واحد في ال live، وما طلعت مع حتى واحد في التليفون، وما حكيت مع حتى واحد، وما حبيت نحكي مع حتى واحد. les deux personnes اللي حكيت معاهم اليوم فاطمة وشيرين، ونفس الهضرة اللي قلتها لها، هذيك هني نفسك عيب عليك، والاخرى هني نفسك عيب عليك، بركة من المشاكل هذه. قلتها من نهار الاول، من نهار الاول اللي بداو فاطمة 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 فاطمه، تقول لي ايه. بعد العشية يلعبوا لها براس هذوك les fans تاعها يدكوها في حيط. شيرين، نقول لها شيرين، تقول لي انا ما على باليش بها. بعد يجيبوا لها الغاشي، قالت وقالت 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 وقالت، وتقلبت الحاله، وانتم راكم تتفرجوا. وروحوا، الله لي تربحكم اللي درتوا مشاكل، والله يهدي من خلق وربي يهديكم.